السلام عليكم، كنتمنى تكونوا كلكم بخير وعلى خير. مرحبا بكم في قناتي وقناتكم رحمه تيفي. بزاف د الاخوات مور شهر د رمضان كيفقدوا الوزن ديالهم. اليوم ان شاء الله جيت معكم بواحد الوصفة سهلة ماهله من مواد طبيعية، كتوجد في 5 دقائق وفعاله 100%. كنتمناها تنال الاعجاب ديالكم وتجربوها وتعاونونا بال partage و commentaire زوين بحالكم فضلا وليس امرا. بالنسبة لهذه الوصفة كنحتاج واحد perlé، السمسم او الجنجلان محمر عفوا، وعندنا الفول السوداني محمر حتى هو. كناخذوا واحد المقله وكنحمروهم شوية وكنطحنوهم في الطحانه الكهربائية، كنطحنوهم مزيان في واحد الطحانه كهربائية. كنتمنى للي كيشوف القناة ديالي في اول مرة وعجبو المحتوى ما ينساناش من الاشتراك وال partage مع احبابكم وصحابكم فضلا وليس امرا، واحد ال commentaire زوين فحالكم. بالنسبة لهذه الوصفة راه كتحتاج، راه كتصلح عفوا، كتصلح حتى للوليدات الصغار وحتى للناس اللي ما عندهمش شي شهية حتى هي كتصلح لهم. كنطحنوا الفول السوداني وكنخلطوه مع السمسم. بالنسبة للسمسم الجنجلان والفول السوداني الكاوكاو راه كيكون نفس القياس. كنخلطوا السمسم والكاوكاو مزيان. بالنسبة لهاد الوصفة راه فعاله 100% وكتبقى تعطي المفعول ديالها من بعد شهر. كناخذوا ديك البودره اللي حصلنا عليها كنعملوها في واحد الرضومه زجاجيه وكنعملوها في واحد الخزانة اللي كتكون مظلمة، ما كنعرضوهاش للاشعه ديال الضوء او الاشعة الشمس. كناخذوا واحد المغروفه صغيرة وكنخلطوها مع ديك الياغورت وكنتناولوها 2 مرات في النهار ما بين الفطور والغداء وما بين الغداء والعشاء، اي في النهار المجموع كنتناولوا 2 مغارف صغار ديال هاد المسحوق. كنتمنى.